سلام، جيتكم اليوم بوصفة تاع البيتزا carrée. البيتزا هذه اللي حتجيكم بزاف مقروشة وبزاف بنينة. الوصفة تاعنا فيها كاس حليب دافي، كاس ماء دافي، مغرفة تاع خميرة الخبز، مغرفة تاع سكر، ربع كيلة زيت وحبة بيض. نخلطو مليح الخليط تاعنا، بعد نزيدو نضيفو الفرينة والملح بلا ما ننساوه. نقعدو نعجنوها مليح مليح بيدينا، وتقعد العجينة تتلاصق في يدينا كيما راكو تشوفوا، ما تكونش يابسة بزاف وما تكونش طرية بزاف. هاو القوام تاعها كيفاه يكون. بعد نديرو هنايا la sauce تاعنا واش فيها: 3 حبات طوماطيش، حبيبه بصل مسكرفجه، درت لها زعتره، درت لها وريقه رند، زوج سنينات توم، ملح، فلفل كحل، زيت ومغرفه تاع طوماطيش. بعد ما الخميره تاعنا خمرت، نجو نفتحوها bien بالحلال ونديروها في السنيوه اللي تكون مدهونه بالزيت. وهنا en même temps نكونو شعلنا الكوشة تاعنا على درجه 180. لازم الكوشة تاعنا تكون سخونة. نفرغوا الخليط تاع la sauce فوق البيتزا تاعنا ونزينوها. هنا التزيين اختياري، انا درتها كيما تاع زمان غير بالزيتون، هذا ما كان. Et voilà، خرجت البيتزا تاعنا بعد ما طابت، زدت لها رشه تاع المعدنوس و bien sûr تحاب زيت زيتون. البيتزا carrée نقسموها وراهي النتيجة قدامكم. ان شاء الله تجربوا الوصفة على خاطرش بزاف سهلة وبزاف بنينة وتجي بزاف croustillante. ان شاء الله نكون دزت عليكم خفيفة. الى الملتقى ان شاء الله، شكرا.